حساس بزاف لواحد الدرجة اللي بسرعة كنتعلق بالانسان، و vraiment ملي كنفرقو vraiment كان شنو نقول لك، الحنجرة بحال قلتي كتبقى لي هنا واحد اللي هنا كنبغي نبكي، كيجوني ديك الدموع لا اراديا. هنا كتشير لهنا. حتى دابا انا كنشوف فيك زعما راه هنا وفين ما شفتكش. والله الا درت فيديو بحال هكا راه فين غنشوفك انا، ولكن عارف فين غتشدك ماشي مشكل. السي ابو ضحى مرحبا، مرحبا بها سيدي، تفضل السي ماكسيم. هذا هو السؤال، واش هذا واش زعما واش كاين شي طرق كيفاش مين انت كتشدك، شنو هي la situation اللي كتشدك فيها؟ مثلا صافي واحد une semaine دابا كنت في واحد الجمعية مع شي ناس، كانت واحد l'activité، واحد دوره تكوينيه ديال هذا، و vraiment كيفاش تاقلمت مع دوك الناس وتجمعت معاهم وهذا، وديما كنتلاقاو ديما كان حنا بينا بالطبله بينا ست الناس، ديما كندوي مع بعضياتنا، كناقشوا في وقت الماكلة كيجيبوا لنا الماكلة وهذا، ديما مع بعضياتنا. ونهار الثالث صافي ملي سالات ديك الدورة التكوينيه، عرفتي ما قديتش نفارقهم، بحال قلتي ولفتهم دغيا. انا شادي يعني المشكل ديالي كنتعلق بزاف ودغيا يعني ب أي personne سواء émotionnel، وحتى بالنسبة للفراق عرفتي كنمرض، كنولي مريض نفسيا، يعني كنكون طاح. حتى الوالدة كتقول لي مالك راه شفتك ما بقيتيش كتاكل مزيان، ما حتى الخاطر باش ندوي مع الوالدة ما كيبقاش عندي. يعني داكشي كيأثر عليا بزاف. انا كنتعلق دغيا، هذا هو الاشكال. ما عرفتش واش هذا مشكل وكيفاش نحاول. donc الفكرة هو انك كتعلق دغيا، والفكرة كيبقى فيك الحال دغيا، c'est ça. والفكرة انك حساس. حساس بزاف. OK voilà، هذه مسالة مرتبطة بهذا، مرتبطة ب l'affirmation de soi ديال اثبات الذات، هو اللي مرتبطة بها المسالة. بمعنى انه نخليوها نعتبروها غير ثقة بالنفس، واخا هي ماشي ثقة بالنفس في الحقيقة، ولكن الانسان اللي هذا اللي الثقة ديالو براسو شوية، طبعا بين قوسين المصطلح ماشي دقيق في الاستعمال ديالو، ماشي دقيق، ولكن ملي كيكون الانسان يعني التقدير ديالو لذاته ولراسو والثقة ديالو الهدف، فانه كيكون ملي كيكون ضعيف كيكون شوية راد البال مع الناس، ياك. ثم بعض المرات الانسان كيسقط راسو على الاخرين، يعني الانسان كيولي كيشوف في الاخرين داكشي اللي كيشوف في راسو، بمعنى انه مثلا الا كان الانسان من طبيعته ما كيكذبش، فانه في الغالب ما كيتيق الناس. الا كان الانسان كذاب professionnel، اي واحد دوا معاه يعني ما كيتيقوش. وعطيك هي واحد اللي للضحك النكتة، ولكن مزيان تعرفوا بها تفهموا فيها الناس. حتى داك اللي كيدوي كيقول لك وحق الله العظيم راه داوي بالجد، راه داوي بالمعقول، راه منيتي والله القسم. بغض النظر ان بعض كتكون هذه غير واحد une façon de parler، mais في الغالب الناس اللي كيستعملوا هاد الاسلوب هما الناس اللي مولفين كيكتبوا، وبالتالي ملي كيجي كيأكد عليك، كيجي كيأكد عليك راه هو بينو وبين راسو خرج من ذاك الاستثناء ديال انه راه ما بقيتش زعما راه وليت راه وليت كندوي بالمعقول. donc الا كان كيقول لك الواحد انا كندوي معاك بالجد، صافي ما كانش كيدوي معاك بالجد، هذاك الشيء كامل الله باغي يدوي معاك بالجد. وفي القران ولا تطيع كل حلاف مهين je crois هماز مشاء بنميم، المهم الى اخر الايه. ماشي ديما حتى حاجة، ماشي ديما ما كايناش قاعدة في شي حاجة خدامه دائما، ما كايناش ياك حتى حاجة ماشي ديما، حتى حاجة ماشي ديما. OK غير باش ما يجيش شي واحد يعلق لي على c'est un peu relatif. donc الفكرة اظن هي هذه، الانسان كيسقط راسو على الاخرين، كيسقط راسو على الاخرين، وكيشوف الناس كما كيشوف هو راسو، وكيتخيل الناس بحال راسو. بالتالي الا كنتي الان انت كتثق، فإنه في الغالب الا كنتي انت مثلا اهل الثقة فانك في الغالب كتثق، الا كنتي انت صادق فان في الغالب كيبانوا لك الناس صادقين. وطبعا مرحبا بالصدمات، فهمتي، حيت malheureusement ماشي كاع الناس صادمين، ماشي عارف. voilà الجواب. شنو التفسير؟ شنو ال mécanisme النفسي؟ هو انك ال mécanisme النفسي هو انك كتسقط راسك على الناس. Voilà. ثم واش السؤال، واش هذا يعني شيء طبيعي؟ لا، بما انني سميته mécanisme نفسي فانه شيء طبيعي. OK، حيت حتى ملي مات جدي، توفى جدي الله يرحمه، عرفتي كان بكي بواحد الحرقة، وولد عمي ما بكاش نهائيا، والوالد ديالي قال لي، وتخيل انا بكيت اكثر من الوالد ديالي، بكيت اكثر من الوالد ديالي، واخا جدي ما كانش عندي vraiment داك، يعني ما كنتش معاه ديما وهذا، mais فهمتي بقى فيا و فهمتي بقات واحله ليا، ما قديتش نتحكم في اعصابي، ما قديتش نتحكم يعني. داكشي اش كنقول، واش vraiment واش هذا يقدر يكون مشكل او لا c'est ma manière de gérer les choses inconsciemment؟ بعد ما كنبغيش نبكي حتى كيطيحوا لي الدموع، بحال ما كنحسش براسي، فهمتي؟ فهمتك. هو اصلا الدموع كانوا غير مجموع، كانوا مجموعين، كانوا غير كيخصهم اللي باش يخرجوا، simplement. الدموع كانوا تما في هذيك البلاصه، خاص غير شي سبه باش انهم يخرجوا. OK، يعني شيء طبيعي هذا. طبيعي ان الدموع يكونوا، وطبيعي ان هذا هو الاصل اصلا، ان الانسان يكون كيتعاطف، هذا هو الاصل، يكون كيتعاطف، يكون كينفعل مع التحديات ديال الحياه. مع اللي ماشي طبيعي هو داك اللي كيفقد التعاطف، الانسان اللي ما عندوش التعاطف في هادو كاينين، هادو ماشي طبيعيين. وشنو كيخلي مثلا الشخص يكون يعني من انسان حساس، من انسان اللي هو قوي وما كتاثرش فيه حتى حاجه، يعني بحال قلتي كيقول لك ترجل يعني في احاسيسك، لانه انا كنشوف انا هذا التصحيح اللي بغيتك تصحوا ليا. مثلا كنسمع انه راه الانسان اللي كيكون حساس وهذا البنات، ولكن الدراري حساسين بهذه الطريقة وهذه ما كايناش، يعني الراجل الاصل فيه وكذا وكذا. واش هذا الشيء انا فكرت قلت واش شي مشكل، واش كاين شي حاجة عندي dysfonctionnement ولا ما عرفت شي حاجه، ما عرفتش. هذا الشيء اللي باغي نسول انا. OK مزيان، OK مزيان. السؤال ديالك فيه جوج ديال المغالطات اللي هما ماشي صحاح. اول حاجه، هذاك الانسان اللي ما كيتعاطفش راه قوي. donc القوة ماشي انك ما كتبكيش، فهمتي؟ القوة ماشي انك ما كتبكيش، فهمتي؟ انسان بالعكس، انسان اللي كيبكي انسان متوازن نفسيا، فهمتي؟ Donc الا كتعتبر القوة ان ما كتفاعلش مع الناس، وربما الا اعتبرتي انه هذاك كتشوف انه الانسان اللي كيتفاعل مع الناس ضعف، لا ماشي ضعف، ماشي ضعف، واضح؟ donc القوة ماشي انك تكون يعني الا كنا غنتكلموا على شي حاجة سميتها القوه، فإن غنتكلموا على بلاصة القوة كاينه المرونه، la flexibilité، هي اللي مثبتة علميا. ال manque d'empathie، le manque de compassion راه اضطراب نفسي على قدو. هذه الشخصية ال psychopathe هو اللي ما عندوش. باش انت تكون قوي بالمفهوم ديالك خصك تكون psychopathe، هادشي اللي باغي تقول لي دابا انت. لا، زعما بعض الحوايج اللي ما خصش يكونوا normalement فيا، يعني خصني مثلا contrôler، ما عرفتش inconsciemment، mais ماشي كيطرا inconscient، بحال un système، داكشي كيطرا بوحدو يعني. ولكن كيقول لك الواحد خاص يكون عندك un contrôle على دوك les émotions، un contrôle quand même هذا، فهمتي انا؟ OK، ال contrôle على les émotions، ال contrôle خص يكون على les émotions اللي هما négatives. اما les émotions اللي كيخلوك انسان يتفاعل مع الواقع ديالو ما خصناش contrôle عليهم. فهمتيني استاذ؟ ويعني خص داكشي يكون فيه la spontanéité. كاينين مشاعر ولو انها مشاعر اللي هي كيبانوا شوية مؤلمة، الا انها مشاعر بريئة، انه كتألم الوفاة ديال شي واحد، كتألم هذا الحزن النفيس، كيتسمى الحزن النفيس، الحزن الغالي. هذه دموع غالية انك تدرفهم الانسان اللي كيستحق. بكيتي على جدك، هذا معنيته انك كنتي كتحب جدك tout simplement، بغض النظر واش كان قريب ليك ولا ما قريبش ليك، واش كان كيعني شي حاجة كبيرة بالنسبة ليك، ما كيهمش، لكن كيعني انه قلبك عامر حب، وهذا هو الاصل اللي خصو يكون استاذ. OK يعني انا الاستثناء، بمعنى كاين الناس اللي ما عندهمش بحال هكا، يعني c'est un avantage ماشي c'est un inconvénient، حاجة على حساب avantage inconvénient. والله اخويا ما عرفت، ياك زعما vraiment نقول لك ما عرفتش، حيت ça dépend de la situation. يعني ثقافتنا شوية ما هي شايف هذا الموضوع. الراجل كيقول لي ما تبكيش، واش انت امراة، على اساس ان المراة خصها تبكي والراجل ما خصوش يبكي. C'est faux، c'est faux. يعني ما هاد ال logique ما صحيحاش. D'accord، ما صحيحاش هاد ال logique، زعما على اساس ان المراة هي اللي بوحدها اللي خصها تبكي، alors que كاين عيالات وما كيبكيوش، وكاين رجال كيبكي، وكاين رجال ما كيبكيوش، وكاين عيالات كيبكيو. Donc فينا هي القاعدة؟ Y a pas de زعما ما كاينش un standard، ما كاينش شي standard اللي غادي نقولوا voilà هذا هو هذه القاعدة اللي خصو يكون. هذا voilà الاخوان كيكتبوا لك راه الرسول بكى، oui فهمتي، هو اللي قال لهم العين القلب يخشع والعين تدمع. وهاد لانه كنت انا انا ديما كنتابعك، ولانه وشفت كنتي هضرتي على واحد الصديق كان ديالك اللي كان بديك اللطافه ديالو، يعني خسر بزاف ديال هذا ملي تحزم هو وبغى الناس يردوا ليه الكريديات ويردوا ليه هذاك الشيء اللي من حقه ياخذو، يعني هاد اللطافه ديالو بحال قلتي خرجت عليه، خلات الناس تهرب عليه، خلات كذا. انا كنشوف، انا شفت راسي بحال قلتي عكست الصورة ديالي على الاخر، قلت يعني خصني نقاد بعدا شي حوايج فيا انا بعدا باش ما نستغلش، لان تستغلت بزاف، استغلت بزاف لا في القراية لا في، يعني كنتستغل، لان اللطافه ديالي كيستغل الانسان. و vraiment ملي كنتبع بحال البوتوت هادو vraiment والله العظيم كنستافد بزاف، كنستافد بزاف. الله يسر. Voilà هو غير زعما الطيبوبه في او المزيان كنديروه في اللي كيستحقوا، ياك ما نكونش طيب الى حد السذاجة. كاين اللي كيشوفك طيب ويعاملك مزيان، كاين اللي كيشوفك طيب وياكلك. سي attention، كاين اللي كيقلب على داك اللي طيب باش ياكلو، كرد البال. Donc مزيانه شوية ديال la flexibilité، وماشي خصك تكون خايب باش يحترموك الناس، هذا تفكير ماشي حضاري، ولكن نكون مزيان ونعرف هذا. هو من ناحية ثقة النفس انا راه عندي ثقة في راسي، ولكن justement يعني ماشي انا ما كنشوفش هذيك، ممكن تكون كضعف ياك اللي كيستغلوه الناس، ولكن انا شخصيتي vraiment قوية. مثلا خاص كندوي en public، ما عنديش مشكل، زعما ما عنديش بزاف ديال المشاكل، ولكن au niveau émotionnel من الناحية الانسانية يعني كنلقى مشكل هاد اللطافه ديالي كيفاش كنتعامل مع الناس بطريقة اللي مزيانه. وهذا بحال قلتي كاين الناس اللي بحال قلتي ils me trouvent comme une victime facile. يعني كيشوفني ضحية سهلة اللي يمكن له انه يمشي لها، فهمتي، بواحد الطريقة، فهمتي، ويستغل كيف ما بغا. voilà، نتمنى نكون جاوبتك استاذي. شكرا. الله يسر. شكرا لك بزاف. اللهم يسر.